الشهيد لوسي الشهيره بمين؟ انا مسميه وزه. وزه وانا مسميه لوسي. لا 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 لا، ده وزه ده بقى، ده المخدرات كلت دماغه. مخدرات؟ كلت دماغه. هو بيشرب مخدرات؟ بيشرب كل حاجه. يا نهار اسود. والله طول عمره كان في غرزه كده في ورا مسبيرو كده، قهوه بلدي كده. ده مش قهوه، ده كشك كده، غرزه صغيره كده، كان بيقعد يحشش فيها وبتاع. الوقت عامل فيها مناضل وبيتطاول على مصر وبيتطاول علينا وبيتطاول على جيش مصر وشرطه مصر. ده في زباله التاريخ. وبعدين يعني عايز اقول له ايه؟ هتتحاسب. هتيجي مفيش حد. لان في برضه بلبله عند الشعب. لان شايفين ناس كانوا متصدرين المشهد ايام 25 مجيده دي. ايوه واخد بالك؟ هي مش مجيده؟ ايه؟ مش مجيده؟ انا مسماها مجيده بقى. يعني فمتصدرين المشهد الى الان. ايوه. فالناس برضو لا بقول لهم، وانا بقولها على طول والله يا استاذ محمد، ان طول عمر كل اللي كسر كوبايه هيدفع ثمنها. فانا بطمن الساده المشاهدين ان كل من اهان البلد ده هيتحاسب. جاي دوره. فانا بقول لوزه، انت خدت بالك من الصوره اللي احنا كنا عارضينها؟ وزه لابس بدله الراس. هاتوها كده الصوره تاني. هاتها لي تاني لو سمحت. لانه هو طبعا هو ومجموعه استاذ محمد في قطر وفي تركيا. انا بقول لهم بس انا بقول لهم بس يشوفوا يعني. انا بصراحه مش عارف ده قميص ايه. لا ده قميص نوم. بس خد بالك هو هم ليه سموه لوسي ووزه؟ هل يعني زي ما سمعنا يعني؟ لا اللي يقول الكلام ده الطب الشرعي مش احنا. بعد اذنك يعني. طيب كابتن عزمي، ما هو بعد اذنك مفيش حد اتربى في البلد دي واتعلم فيها ببلاش وفضلها عليه ويطلع يعمل كده الا اذا كان بقى لا مؤاخذه بقى يعني. لا مؤاخذه. وزه طلع لا مؤاخذه. بعد الفاصل عايز اسالك مناوشات كتير جدا بينك وما بينه، وهو يجيب لك حاجات عنده هو العيال بتوع البرشام اللي عنده اللي هو الواد محمد نصر. هنروح له كله. ده في واحد بدقن غريب كده برضو. بالغريب يا محمد عايز اقول حته قبل ما تطلع فاصل. ايوه. تبص لوجوههم عليها غضب ربنا. والله العظيم بتفرج عليهم كاني بتفرج على شياطين. فعلا دول شياطين الانس. وحياة ربنا. بعد الفاصل عايز اسمع منك ليه هو بيناوشك وانت بتناوشه. بعد هذا الفاصل.